بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. معكم أخوكم عمر، رجعنا لكم اليوم في فيديو حبينا نجاوبوا فيه على بعض الأسئلة المطروحة في فيسبوك ولا في اليوتيوب. سؤالين أساسيين هما يعني شحال من تقدر تحط من عصفور داخل السلاكة، وكم الطول والعرض والارتفاع. والسؤال الثاني هو نوعية العصافير المتواجدة داخل السلاكة اللي تقدر تحطهم في السلاكة، هل هي عصافير صيد جديد أم عصافير يعني عندها مدة داخل الأقفاص. نبدأ بالسؤال الأخير. ونوع العصافير التي أضعها داخل السلاكة عادة هي عصافير تكون مالفة بالقفص. حسب تجربتي الخاصة، العصافير اللي تكون عندها مدة في قفص بعد تطلقها في السلاكة تسيبها في السلاكة هي اللي تكون عندها إنتاج أفضل، خاصة في الأعوام الأولى تنتج لك في العام الأول. أما العصافير اللي تكون خلوية، تكون صيد جديد، تدي وقت شوي باش توالف لك بالسلاكة وتوالف لك بالإنسان داخل السلاكة، وكي تعود داخل وخارج قادرة تنتج لك في العام الأول نسبة 40%، بصح نسبة تاع تنتج لك في العام الثاني هي 60% حسب تجربتي الخاصة. أما عن طول وعرض وارتفاع السلاكة وكم عدد الأزواج الموضوعة داخل السلاكة، يعني أنا حسب تجربتي ندير في السلاكة متر عرض، وعمق من 80 حتى لمتر وعشرين سنتيمتر، وارتفاع مترين أو مترين وعشرة. نحط فيها ذكر وأنثيين، يعني يكون أفضل بكثير، لأنه ذكر واحد يقدر يلقح أنثيين ويقدر يلقح الأكثر. ويكون الذكر تاعك يعني على بالو بلي هذيك المنطقة اللي مسيطر عليها المنطقة تاعو. والفملات كما نقولوا الآن، الإناث التي معه داخل السلاكة هي إناث ملك له. واحد ما يقدر يدخل المنطقة تاعو، يعني يقدر يكون عندك إنتاج جيد جدا إذا كانوا الذكور كل واحد فيهم معاه أنثيين، وتقدر تنتج منهم أفضل بكثير. وكما قلت لكم رانا العام درنا تجربة تاع السلاكة هذه اللي راني فيها درك، والتجربة تاع هذوك الأقفاص الكبار اللي خدمتهم. دوك نزيد نديرو فيديوهات إن شاء الله. ونتمنى إن شاء الله يعجبكم الفيديو، ونتمنى إن شاء الله نكون جاوبتكم على الأسئلة تاعكم. وبارك الله فيكم الإخوة، وشكرا، وربي يحفظكم إن شاء الله.